الو، سجلت كل اشي باسمها؟ اسمع، في كمان قطعة أرض عندي في الأردن. لا، زي ما حكينا ما بدي حد يعرف بالموضوع إلا لما لا أعرف ربنا شو راح يريد. لو سمحت بدي أدوى مسكن عندك، أقوى مسكن، أقوى مسكن. معك وصفة يبا؟ معي. تفضل هاي. الو الو. هلا حبيبي. حبيبتي. الو. فيك شيء؟ لا تمام تمام، ما فيش شيء. محمود فيك شيء؟ والله ما فيش شيء. بحكي ما انت وين؟ ربع ساعة بكون في البيت. Okay bye. الو. يا دكتور، أنا صاير أحس حالي إني قاعد بنسى، ما بعرفش شو بصير معي امبارح و هذا. مطول. تعبت، مطول. بدي ارتاح واريح، مطول. خذني عندك يا رب، تعبت تعبت وقاعد بتعبها معاي. تعبت يا ربي، خذني يا رب، خذني.